ابو علي، بالبداية حدثني عن بدايتك بهذا المجال، شلون قدرت تشترك بالمسابقة وجها بالحسين، شلون قدرت تحفظ القرآن الكريم وأيضا تفوز بمسابقات، حدثني عن هذا الموضوع. مبدئيا بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين. احنا بفضل جهودكم هذه كل هذه النجاحات، بفضل دعاء المؤمنين. انا مبدئيا اذكر شيء يعني مهم، انا كفيف 53 ومن الولادة وبسبب الوراثة، ومن مواليد 2008 ومحافظة البصرة، الاسم حسين مسلم الشافعي. دخولي لمجال الرد كان من عمر 7 سنوات، وبقيت يعني اسمع الكثير من الرواديد، لكن اهمهم الحاج ملا باسم الكربلائي وبرنامج وجيها بالحسين. كان من بعد ما انا خضت مشوار عفوا لمدة حوالي ال5 سنوات، دخلت في برنامج وجيها بالحسين، وطبعا هم من خلال بعض اصرار بعض الاخوه، الله يحفظهم ان شاء الله واشكرهم جزيل الشكر. زين، فلما دخلت الحمد لله قرأت اللي كنت اقدر عليه، والحمد لله اخذت من الخمسة الاوائل وكان الموسم الثاني من برنامج وجيها بالحسين، والحكام كانوا ملا عمار الكناني وملا محمد الكيران.